ساعة الولادة وتأثيرها. قد يستغرب البعض من سبب الاختلاف في خصائص شخصين من مواليد نفس البرج، بل ونفس اليوم أيضاً، مع أنهم من نفس البرج وواقعان تحت تأثير نفس الكوكب. علم الفلك يملك التحليل السهل والواضح للإجابة على هذا التساؤل الذي يراود الكثيرين من محبي التنجيم والفلك. فالساعة التي ولد فيها الإنسان وليس اليوم فقط لها تأثير كبير في رسم شخصيته وطباعه، وهم لهذه الغاية قسموا اليوم إلى 12 فترة زمنية، كل فترة تستغرق ساعتين، وقاموا بدراسة وضعية الكواكب المؤثرة على الأبراج خلال هذه الفترات. فعندما تتحرك الشمس في كل من هذه الفترات، فإن بقية الكواكب تقوم بحركة موافقة هي الأخرى، الأمر الذي يجعل تأثيرها يختلف كل ساعتين. ولذلك فإن مواليد نفس اليوم يختلفون عن بعضهم من حيث الساعة التي ولدوا فيها. لذلك ما عليك إلا سؤال أمك لتعود بالذاكرة إلى الوراء وتخبرك بالساعة التي ولدت فيها، لأن دراستك لتأثير الشمس والكواكب عليك خلال هذه الساعة قد تساعدك في فهم بعض الأمور التي لم تستطع فهمها من دراسة التوقعات الفلكية لبرجك. من 12 ليلاً إلى 2 صباحاً، الكوكب المؤثر عطارد. شعار المولود في هذه الفترة هو المعرفة قوة، وهو شخص فضولي يحب الاطلاع على جميع الأخبار، خاصة إذا كانت مثيرة وتحمل طابع الإشاعة. يحب البروز ولا يحتمل البقاء في الظل، يسعى للحصول على أعلى المراكز، يبقى حزيناً حتى يشعر بأنه أصبح مركز اهتمام من يحيطون به. من 2 صباحاً إلى 4 صباحاً، الكوكب المؤثر الزهرة. شخص مادي ومسرف، معتاد على التبذير، يؤمن بما يراه ويلمسه، مستعد للعمل ساعات إضافية في سبيل الحصول على مكافآت مادية. الأشخاص المولودون في هذه الفترة يستطيعون الوصول إلى كل ما يخططون له بحكم عزيمتهم وإصرارهم الشديد، وكل ما يحتاجونه هو تطوير وصقل مهاراتهم. كما ينبغي ألا تصرفهم طموحاتهم المادية عن الشعور بأصدقائهم المحيطين بهم. من 4 صباحاً وحتى 6 صباحاً، الكوكب المؤثر المريخ. يحبون الحرية ويقدسونها كثيراً، لديهم شعور بأنهم ولدوا ليكونوا زعماء، يمتازون بالاستقامة والأمانة، ويسعون دائماً إلى مساعدة كل من حولهم حتى لو تطلب الأمر بعض التضحيات الشخصية. يلجؤون إلى القوة أحياناً للوصول إلى ما يسعون إليه، الأمر الذي يجعل عدد أعدائهم يزداد بشكل مضطرد. لضمان النجاح يحتاج هؤلاء الأشخاص إلى تعلم روح التعاون والإيمان بفوائدها في تحقيق النجاح. من 6 صباحاً وحتى 8 صباحاً، الكوكب المؤثر أورانوس. أشخاص اجتماعيون ويمتازون بالحنكة والدبلوماسية، ثقتهم في أنفسهم عالية، يثيرون انطباعاً إيجابياً لدى محدثيهم من اللقاء الأول، غالباً ما يصلون إلى درجات عالية من الشهرة، ويتبوؤون مراكز مهمة. يحبون القيام بالمهام الإنسانية التي تساعد في تخفيف آلام الآخرين، فتراهم يشاركون في تنظيم حملات التبرعات لصالح المعاقين أو المتضررين من النكبات الطبيعية كالزلازل أو الكوارث الأخرى. من 8 صباحاً وحتى 10 صباحاً، الكوكب المؤثر نبتون. يمتاز المولودون في هذه الفترة بالغموض والانغلاق الشديدين، حساسون للغاية، ويشعرون بالتأثر الشديد لأي نقد يقال بحقهم. علاقاتهم الاجتماعية محدودة، ويحبون العمل بالخفاء، وهم ميالون إلى الوحدة، يؤمنون بالروحانيات وعلم التنجيم، قنوعون، وأكثر ما يكرهون الجشع والخداع. إذا ما طلب أحد مساعدتهم فإنهم لا يتوانون عن تقديمها،
ويشعرون بسعادة كبيرة عندما يشكرهم الآخرون على مساعدتهم التي لولاها لكانت معاناتهم لم تنتهي. من 10 صباحاً وحتى 12 ظهراً الكوكب المؤثر زحل. درجة طموح مواليد هذه الفترة كبيرة جداً وتترافق مع الإرادة الفولاذية. يحبون روح الدعابة والمرح. طموحهم الشديد وتحديهم للمصاعب يجلبان لهم الكثير من الأعداء الذين يحاولون الحد من نجاحاتهم من منطلق الغيرة والحسد، خاصة ما إذا كان ذلك النجاح يندرج في إطار الترقيات المهنية. يتأثر مواليد هذه الفترة كثيراً بأمهاتهم اللواتي يستلهمون منهم الكثير في تصرفاتهم اليومية وتعاملهم مع الناس. رغم اتهام الناس لهؤلاء بافتقارهم إلى قوة الشخصية، إلا أنهم غالباً ما يصبحون شخصيات اجتماعية مشهورة. من 12 ظهراً إلى 2 بعد الظهر الكوكب المؤثر جوبيتر. فضوليون ويسعون إلى اكتساب المعلومات الجديدة دائماً، فتراهم يخوضون تجارب عديدة ويقومون برحلات كثيرة من أجل الحصول على المعلومات وإشباع فضولهم. معظم مواليد هذه الفترة يتغربون عن أوطانهم وقد يهاجرون منها في معمعان البحث عن الجديد والمتغير. يكرهون الروتين كثيراً. إذا بحثت عنهم في المنزل فنادراً ما تجدهم هناك، فهم دائمو الترحال والخروج. مشروعاتهم التجارية تتعرض في أحيان كثيرة إلى الفشل بسبب ضعف متابعتهم نتيجة الملل وحب التغيير، وكذلك زواجهم الذي ينتهي في أحيان كثيرة إلى الانفصال. من 2 بعد الظهر إلى 4 مساء الكوكب المؤثر بلوتون. أنيقون وذو جاذبية جنسية عالية. يحبون حياة البذخ والرفاهية بغض النظر عن إمكاناتهم المادية، فتراهم يستدينون النقود لصرفها على ملذاتهم وحاجاتهم الكمالية، مما يجعلهم يتعرضون لمضايقات دائمة من قبل الدائنين. لا يحترمون كثيراً التزاماتهم الشخصية التي قطعوها على أنفسهم، ويتحججون بشتى الوسائل والحجج لتبرير تصرفاتهم، غير حقودين وينسون الإساءة بعد فترة قصيرة، ونادراً ما يفتعلون المشاكل والشجارات، بل إنهم في أحيان كثيرة يبدون بعض التنازل في سبيل منع هذه الشجارات. من 4 مساء وإلى 6 مساء الكوكب المؤثر فينوس. يكرهون العزلة ويميلون دائماً إلى العلاقات الاجتماعية الدافئة. تراهم يكونون الكثير من الصداقات التي تفرض عليهم الزيارات المتبادلة الكثيرة. يحبون إنجاز أعمالهم بأنفسهم، فتجدهم يتجنبون تكليف الآخرين بالقيام بذلك نيابة عنهم. إذا بدأوا عملاً فإنهم ينجزونه على أكمل وجه، أو قد يصرفون النظر عن القيام به إذا شعروا بأن عملهم سيعتريه بعض النقص. أشخاص متفهمون، من السهل التعامل معهم للوصول إلى النجاح، لكن سلبيتهم الوحيدة هي بطئهم الشديد في تنفيذ المهمات، وذلك بدافع الحرص على عدم الخطأ. من 6 مساء وإلى 8 مساء الكوكب المؤثر عطارد. مواليد هذه الفترة صبورون ويمتازون بدرجة تحد عالية، يثيرون دهشة من حولهم عندما يرونهم يبتسمون حتى في أحلك الظروف. بالمقابل فإنهم لا يرضون بالقليل، وطموحاتهم غالباً ما تفوق الخيال. يسعون إلى تضخيم الأمور والمبالغة. روحهم المعنوية عالية دائماً، وكذلك ثقتهم بالنفس. لا يستعجلون حصاد ثمار نجاحاتهم، ويفضلون الانتظار إلى اللحظة الأخيرة، فطبختهم يجب أن تتم على نار هادئة. إذا ما تعرضوا إلى فشل معين فإنهم يستسلمون للأمر الواقع ويبدأون من جديد. من 8 مساء وإلى 10 مساء الكوكب المؤثر الشمس. أشخاص خلاقون، وهم بمثابة الشمس الساطعة في حياة من يحيطون بهم.
ذو مهارات عالية وبديهة سريعة. قد يخطئون ولكن أخطاءهم نادرة، وإذا أخطأوا فإنهم يجيدون معالجة الآثار المترتبة على خطئهم بسرعة. يكرهون التملق والتسلق والنفاق. صريحون حتى في الأمور التي قد تعرضهم إلى خسارات مادية. إذا شعروا بأن أحدهم يحاول خداعهم فإنهم يقطعون علاقتهم معه، ويتعاملون معه وكأنه لم يكن قط موجوداً في حياتهم. يحبون الأطفال كثيراً ويسعون إلى المشاركة في جميع النشاطات التي من شأنها دعم الطفولة، وكذلك لديهم رفق كبير بالحيوان. من 10 مساء وحتى 12 منتصف الليل. الكوكب المؤثر القمر. يخشون تقلبات الدهر كثيراً، وغالباً ما يبحثون عن الاستقرار والأمان، ولا يشعرون بسعادة ما لم يتحقق لهم هذا الأمان. رومانسيون كثيراً، وهم خير من يقدر الحبيب وشريك الحياة، وإذا ما اختاروه فإنهم يعتبرون أن ذلك هو الاختيار الوحيد والأبدي. علاقتهم العائلية متينة جداً، وكذلك علاقتهم بمن حولهم من الأصدقاء والأقارب، فتراهم يسألون دائماً عن أخبار الأصدقاء والأقارب، وفي المناسبات السعيدة والحزينة يكونون أول المتواجدين لأداء الواجب. لا يحبون المغامرة أو المخاطرة، ونادراً ما يقبلون على مشاريع تقل نسبة النجاح فيها عن 90%. حذرون ومخلصون إلى أبعد الحدود.